السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، من قناة Cuisine ليلى. اليوم راح نشوفوا وصفة جديدة اللي هي السلق بال thon و la béchamel. عندنا اولا عندنا تحضير، نحضروا la béchamel. باش نحضروا la béchamel لازم لنا كاس تاع الحليب، مغرف تاع المايزينا، شوية تاع الزبده، شوي مغرف زيت، زوج حبات بيض، ملح وفلفل اسود و la noix de muscade. La noix de muscade اللي هي هذه جوز الطيب. هنايا الحاجة الاولى، ومن بعد هنا هذه la béchamel. وباش نحضروا بعد ما نحضروا البشاميل نحطوها بجيه، ننتقلوا الى السلق. السلق اللي عندنا هنا زوج ربطات اللي كنا déjà قسمناهم وفورناهم، قسمناهم غير مرصوات غير صغار وقسمناهم. وهنا عندنا حبه بصل اللي كنا حمرناها، شوية تاع الزيت وشوية تاع الزبده. عندنا ال fromage râpé، عندنا boîte تاع ال thon اللي تاع الزيت، عندنا شوية fromage fondant، وحده تاع petit suisse وال gruyère. وعندنا هنايا هنا يكون عندنا هكذا moule يكون نديروا له الزبده. الحاجة الاولى نبداو، باش نبداو ب la béchamel تاعنا اللي هي نديرو هنا الحليب تاعنا يغلي، ومن بعد كي يغلي شوية نضيفوا له هذا الزبدة ونديرو نضيفوا له المايزينا ونخلوه يطيب بشويه. ودوك تشوفوا هنا قرصة ملح ماشي بزاف. زيد هنا درنا قرصة ملح غير شوية ماشي بزاف، خاطرش السلق تاني تاعها نزيدو نديرو له شوية تاع الملح والفرماج، من بينا ما يجيش مالح بزاف. هاي نضيفو الزبدة هذيك. هنا كي تذوب هذيك الزبدة واش نديرو؟ شوية زيت ماشي بزاف، غير شوية هكذا قطعه تاع الزيت. هنا من بعد نضيفو بعد هاي دابت الزبدة، نضيفو هذيك المايزينا تاعنا اللي هي مغرف تاع الماكلة. من بعد نبدا نحرك فيها هكذا حتى تعقد لنا. هنا نلاحظوها باللي ولات ثقيلة، كي تتقال نحوها من فوق النار ومن بعد نضيفوا لها الباقي. ها هي بدات كيفاش، هاي كيفاش تولي la béchamel تاعنا. ها هي تقالت، ها هي ولات ثقيلة. هنا هاي هنا دوك نحوها من فوق النار. هاي كيما راكم تشوفوا راهي هكذا. حنا دوك واش نديروا لها؟ نضيف لها هذاك الفرماج تاعنا، هنا نضيف لها الفرماج تاعنا ونضيف لها la noix de muscade هذه نربيها غير شوية. هي تعطيها نكهة مليحة بنينه. هاي ليك هنايا نزيدو لها شوية فلفل ابيض، يعني ماشي بزاف. هنا نخلط الخليط تاعنا ومن بعد هنا الفرماج راهو يذوب. هنا كي راهو يذوب الفرماج، هنا نلاحظوا بلي راهو يذوب الفرماج، راهو يذوب. نضيفوا هذاك هنا قلت لكم ما ديروش الملح بزاف على خاطرش هنايا هذا déjà هذا ال petit suisse راهو دويه مالح والفرماج مالح، ماذا بكم ما ديروش بزاف الملح في الاول، يعني اللي قدرت ما ديرش معليش، ومن بعد تذوق، كي تذوقها تشوفها. هنايا عندنا ها هي هاوليك، هنا نخلطوا هذا الخليط تاعنا كامل. هنا كي يتخلط واش نديرو؟ نكسروا هذاك البيض تاعنا، زوج بيضات، هنا كي نضيف الاولى ونخلط، ما نخليهاش حتى نطيب، نخلط مليح الخليط تاعنا. هنا هاي ليك، هاي منها نخلط، وهذاك الفرماج راهو يذوب. نزيد نضيف الثانية، هنا الا خفتو تجيكم مسوسه تقدروا يعني تذوقوا هذا البيشاميل وتشوفوا الا ناقصه في الملح زيدوا لها شوية، خاطرش السلق راهو فيه الملوحه تاعو مع فيه ما يعني ما تحتاجش باش نديرو بزاف الملح. نحطوها بجنب. نجوزو دوكا لهذاك السلق. السلق هذا راهو عندنا كيما قلت لكم، رانا فورناه، قسمناه وفورناه، ومن بعد نعصروه مليح من الماء تاعو، ما نخلوش الماء تاعو، نعصروه مليح. نضيف له هذيك الحبة بصل اللي كنا حمرناها بالزيت والزبده، ونزيد نضيف لها هذاك ال thon تاع الزيت. هاو ال thon هنا، ال thon تاعنا الا شفتو فيه بزاف الزيت نحولو شوية زيت، ما تخلوهش بزاف، تخلوهاش. هنا هاي نخلطو هذا الخليط تاعنا، ها هو خلطوه مليح. هنا ما كله ما نحتاجش باش نزيد الملح، على خاطرش راهو déjà ال thon مالح. تحبوا ذوقوه وشوفوا كل واحد كيفاش يحب. ها هي دوك حنا واش نديرو؟ ها هو بعد ما خلطناه نفرغوه هنا في هذا البلاطو تاعنا، هاوليك نفرغوه هنايا هكذا. هاهو هنا حطيناه، درناه هكذا، ومن بعد هنا هاي كيما راكم تشوفوا هكذا درناه. نفرغوا له هذيك la béchamel اللي درناها هنا، la béchamel نفرغوها ونشوفوا ممكن تجيب زيادة، ممكن حنا ماذا بينا نخلو هكذا. ها هي نديرو هكذا باش تدخل لداخل باش تطيب مليح فيها. ها هي هاي هاي هكذا، ماذا بيكم ديروا هكذا باش تدخل لداخل مليح. هاي هاي لك، هاو هذا هو البلاطو تاع الطبق تاعنا. هاهو ندوه لل four يطيب. هنا عندنا كلش طايب. هذيك ماذا بينا غير كي نشوفوا هذيك هاد la béchamel نشفت، واش نديرو قبل ما نخرجوه؟ نحكموا فرماج تاع ال gruyère ونديروه من الفوق، ومن بعد تشوفوا كي يخرج من ال four نديروا له gruyère ونطفوه. حنايا مدة الحرارة تاعنا، درجة الحرارة ما نقدروش نقولوا لكم يعني بالضبط، عندك كل وحدة وال four تاعها، تقدر 5 دقائق même pas 6 دقائق يسمى الدخلة، يعني على حساب ال four. كي تشوفوا حمار مليح من الفوق هذاك الوقت يسمى خلاص راهو واسع نشف وطاب. هذه هي. راكم تشوفوا هاوليك طاب. هنا كاين ملاحظة نقولها لكم. هنايا حنا عندنا حنا هذا كي دخلناه من الفوق نحنا قلنا كلش طايب، donc كل وحده على ال four تاعها. كاين اللي يستغرق لها كي يكون ال four سخون سخون مشعل من الاول او يستغرق ما يفوتش 10 دقائق. الا كان ال four غير كيما دخلت هنا يلحق حتى 15 دقيقة، يعني مع السخانه تاع ال four. هذا هو الطابق تاعنا، هاو طاب. وان شاء الله نتمنى لكم يكون عجبكم، ولا عندكم ديروه سيوه وقولوا لي، هضروا يعني ردوا لي في ال commentaire، وان شاء الله يكون عجبكم، ونتمنى لكم شهية طيبة، والسلام عليكم.